منقدم لكم Paint Sprayer Elite، هالابتكار المتعدد الاستخدامات لصيانة المنزل واللي راح يوضع تقنية الطلي بالبخاخ بين ايديكم. ما بقى في لزوم لاستعمال ادوات او فراشة دهان ولا في تنقيط وعرق، هلا صار فيكم تبخوا بطريقة كتير سهلة. تصميم هالآلة اللي بيتميز بسعة كبيرة وضغط منخفض بيسمح لكم تدهنوا بسرعة وبطريقة متساوية، وبتغطوا كل المساحة ومن دون أي تنقيط. حتى المهمات الصعبة صارت هلا أسهل. تستخدم للتلميع، للبقع، والعناية بالخشب، ولطلي المعادن بالألوان المركبة بالمي أو بالزيت، بالداخل أو بالخارج. هالشي منه مهم أبدا، وما راح تكونوا إلا فخورين بالنتيجة. بكل بساطة عبوا الوعاء واضغطوا على الزناد وبلشوا. تقنية البخ اللي بتتميز فيها Paint Sprayer Elite بتتضمن تدفق مستمر ومتناسق من الدهان اللي بيجعل تزيين وحماية منزلكم بسهولة الضغط على زناد Paint Sprayer Elite. اتصلوا بالرقم يلي عم بتشوفوه على شاشتكم واطلبوه هلا، نحن بانتظار اتصالاتكم 24 ساعة يوميا، وهالعرض التلفزيوني هو فرصتكم الوحيدة للحصول عليها بهالسعر الضئيل. الكميات محدودة، شو ناطرين؟ اتصلوا هلا واحصلوا على هالسلعة الرائعة. اتصلوا هلا أو زورونا على موقعنا على الانترنت www.tvmarket.com.